سياحي لك سياحي لك يانا الهوى يانا يانا من زنتبا سياحي لك سياحي لك يانا الهوى يانا يانا من زنتبا أوب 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 أيوة مشاهدين برنامج ليالي الكويت. طبعا اعذروني يا حبايبي ان انا صوتي نشاز في الغناء، لكن لازم اغني لكم شويه. حبايبي ترقبوا مني، انا حلقه ناريه وحلقه جميله مع فهيمه. أوعدكم اليوم بحلقة نارية مع عبد الله يحيى. فتحوا لي الإذاعة، فتحوها، أبي أصير بيضة. حياك الله. اكيد منورتني اليوم في هذه حلقه اعلاميه وزميله، ومثلت ايضا في فوازير، واصدرت مؤخرا كتاب جدا مشهور راح نتكلم عنه. رحب فيك الاعلاميه العزيزه فهيمه. اهلا فيكم مشاهدينا، اهلا فيك عبد الله يحيى، وان شاء الله راح يكون حوار جميل. اكيد فهيمه، بتكلم على طول على الكتاب اللي اصدرتيه مؤخرا، تكلمتي فيه عن مسيرتك وسيره حياتك، كلميني شوي اكثر عن تفاصيل الكتاب. الحقيقة بعد إلحاح شديد من فانزاتي ومعجبيني اللي مكسرين الدنيا، اضطريت انه انا اكتب هذا الكتاب الجميل اللي فيه العديد من انجازاتي وموهبتي، حقيقة في هذه الاوراق اللي ان شاء الله تفيد القارئ فيها. ان شاء الله. اكيد في هالاوراق في اكثر من موقف كوميدي مر عليك، ابي اليوم تقولين حق مشاهدينا حصريا موقف من المواقف. خليني اقول لك هالنكتة عبد الله، مو قادرة اتحمل. في نكتة وايد حلوة صارت معي. انا البابا كتير يحب الاكل السوشي، فمرة قال لي فهيمة ايش رايك نطلع ونروح على المطعم وناكل سوشي؟ فقعدنا في المطعم وطلبنا الاكل السوشي، واول ما بابا الله يخليه شاف الاكل كان يقول لي فهيمة هذا سوشي. حلو يا فهيمه. يمكن وايد تكلموا عن فهيمه سوت اكثر من عمليه من عمليات التجميل، اليوم كم عمليه سويتي فهيمه؟ حقيقة أنا كثير انسألت عن هذا السؤال، ولكن أنا أتحدى إن أي أحد يقول عني إنه أنا أجريت عملية تجميل واحدة، ومستعدة إني أخضع حق كونسولتو دكاترة علشان يشوفون إنه أنا ما أجريت أي عملية تجميل، وكل هذا طبيعي. حلو، منورتني اليوم فهيمه. اكيد في ليالي الكويت صوتك قلتي عنه يمكن نشاز، احنا نشوفه صوت جدا جميل. لما نسمع مره ثانيه شيء منك في الختام. شكرا عبد الله، وقبل لا انهي لقائي الجميل هذا معك احب اوجه كلمه لجمهوري وفانزاتي. ايش رايكم فيني؟ حلوه ولا لا؟ حلوه. سمعينا شيء. اسمعك اغنيه ثانيه؟ كيف اشتري ثانيه ولا نفسها؟ تبي اغنيه شنو بالضبط؟ اي اغنيه حبتها بصوتك الحلو. خلينا نقول نفسها لاني انا وليد انشز. سيلاحي لك